ومع ذلك عشان يعرفك ان ال9 مليار فرد يجي سيد العمراء ده سيدنا عمر، وما أدراك بهذه الأسياد، وسيدنا علي وسيدنا إبراهيم كلهم عليهم الصلاة والسلام، لأنهم من وجدوا لنا ما يؤدي للصلة بالله، هذا ما يسمى صلاة، اللي ينشق من خلالها ال5 عناصر الفرد. دي الصلاة الموصولة، الزوجين اللي وصلوا. والسلام لأنها سلام، وإحنا اللي بنولع في أطرافنا زي القط والفار، خليه نايم مولع بين صوابعه عود كبريت. ما خدتش دي آية؟ ما خدتش هزارك ده آية كنفس مأمورة بالفطرة واتفطرت على هذه المعصية؟ تزعج صاحبك وهو نايم. كلاهما في النار، الطالب والمأمور. المطلوب أصله ما معهوش، واقف على 9.9 قاعد ينفخ فيها لحد ما فرقعتها له، وهذا أمر من العزيز الرحيم، وأنت تعي ما أقول يا صاحب الفليبس. ما هو أنت هلال هتروح فين؟ وأنا هلال، وشوف من هلال لهلال وما بيننا الله، ويعلون وله ملك هذا اليوم المسمى يوم الدين، وتوضع فيه المسيحية واليهودية والكافرة والحافرة. لمردودون في النار لقارة خاسرة. أصله مش باصص إلا لهنا بس، لكن لو وعى يرى أن نواة هذه القارة الخاسرة أي المتكررة هي نواة الاختراق الأعظم يوم المشرق اللي ما بعده مغرب. هنا المشرقين والمغربين، ولكنه فجر واحد. نواته هذين الزوجين اللي أنجبت هذه الأزواج، مشرقين ومغربين، ولوح على إيه؟ عليين بتبدأ بال100,000، وبعد ذلك عليون. اوعى تفكر انك انت خدت يعني العروج والدرك فهمت حاجه، انت اعمى، انت يا دوب مسكت بس ارقام من خلالها ستعي مقياس مثلث نواة الذره، والباقي ال99 تراهم في درج في لواقح رياح في ما يسمى الآف، شركه الدائره الثلاثيه للابحاث العلميه والاعلام. ده انا هعلمك، اصل انت ما لقيتش اللي يعلمك يا عم، لا، فأنا هفتح لك شركة تعلمك تشكل نواة للأمم كافة، معطاء، وتبدأ من مصر الدنيا، توزع رقم 1 العلم، والصدقات المال، والأكل كما كانت بتوزع الطعام. يبقى العلم والمال. وبلوناكم بهم آية نقص في الأموال والثمرات والأنفس حتى نعي العشرات يا أهل العشار. يا فرد واحد 9 مليار، نصه احترق والنص التاني فكر انه في امان. لا امان الا ما يأمن الفقير، لا امان لاي سلطة الا ما يأمن المسكين، لان ربنا وضع هذا المقياس في الارض ويشكل ربع على مسار شهر. وضعوا لنا مقياس الى ان نعي انه بداية مؤدية الى اللانهاية، ملكه لا نهاية له. ما تستناش تطلع يوم لفلك كده وتطلع لك هوب نزل هيقوم قايم غير، بس انت عايز تشوف، تبقى تشوف اللي يصعقك تحت، تبقى انت بقيت تمام، استويت على الجدي بره. اصلها مباراة، واللي داخل المباراة وهو بيلعب الشياطين بيطلع له من جنبه. الجماهير بتبقى عارفة ان ده بيتسلل بالراحة وبيجري على طريقة صوابعه عشان ينفذ. المشاهد شايف كمشاهد، ولكن اللي داخل المباراة بيزح له شياطين تحت. ايه جالي منين؟ اصله لواقح الرياح عنده مشوشه. لو مش مشوشه وراجل زي بروس لي كده
يعرف لوقح الرياح اتجاهها جاي منين من على بعد كيلو، فلازم تتحصن بالله ثم المثلث اللي وضعه ليك الله مقياس، وده يسمى مثلث الله. في الأرض القسطاس المبين والمعلوم، مفتاح أي مقلاد لمدى الله. ابدأ من أول حافرة، أول ما تخبط العجينة يمين جزء بقى شكل حافرة، هنرجع تاني عشان تكتمل، لكن بقى زوجين. الروح اللي هو الأمر، هل ده هو الأمر؟ والنفس الأمارة أو 3 أصل هقول سين يقول لك عشان ده مثلث، هقولها لك عشان هي في الصراط المستقيم. هل ده بقى نوع الأمر؟ يبقى ده النفس والروح يسموا ملائكة، أي ملك الله لا ترى، كما أشياء تعلمها ولا تراها. التاريخ تعلمه ولا تراه، وبقف لك كده ده أنا واحد أهو، وأنا 2 أهو بسجد بركع قصدي، وأنا 3 أهو بسجد، وأقف واحد تاني، أدا المثلث، واحد واقف 2 ركوع 3 سجود، وكرر عشان تعرف إن بيعرف زوجين. الروح مع الأمر، هل أنت شغال مظبوط؟ فمن خلال المثلث اللي بنراه الآن في الزوجين القاتل والمقتول كلاهما في النار من خلال ذرة الجسد، ويعرج الروح والنفس وكل على روحه مع أمره اللي خده، وده الأمر اللي خده من الله إن شايف ظلمه وعايزه يتغير، والتاني وبعد كده قاعد يرموا على بعض. طب يا عم ماشي منتوب وممكن أحكم يوم واحد أحط أساس خلي غلطتي اللي راحت دي تتعادل في يوم واحد ومساحة. نتكتف كده أهل اللب وأهل الصينية دي، يطلع عم رقصه بقى ما نستخباش، يطلع عم الحاج ويبقى في موجود من ينوب عن الصناعة صح. يعني قانون المثلث حتى يوجد آلات تعمل بالديمومة بالقانون ده اللي هيجيك غصب عنك، رضيت أم أبيت، هذا أمر الله. عندما نرى أمر الله ولا نتكبر عليه ونخر له طائعين، ما قلناش ساجدين وإلا يبقى شرك، طائعين، وهتطيع أصل هيجي من نسلك اللي هيطيع وتقول يا ليتني كنت حسوك. أصلها حفيرة بقى، التراب حسك فسك بيطلع منها كل الفسيخ ذرة وهتترطق بقى. أول حاجة الجيفة النتانة، أول حاجة اخرج ما في جوفك وحصل ما في الصدور، مستني تشم الريح ما تلحلهاش، زي برضه ما تلحش تسمع انفجار الفجر اللي هينجب سعادتك بشكل عطسة تشكل لواقح رياح وأنت تسكنها داخل لواقح رياح حتى تكون مؤمن. وهن على في بطن يحمل الأربعة يحملهم الله، ولكن أعطاك زوجين مقياس، والزوجين الأخريين يسكن مشرق لا مغرب له من نور الله. هنا نور الرحمن لأنه رحم بينا، لو سابها بقت نهر كلتنا حتى نلاقي أن كلاهما في النار. فوق قصعة تانية خالص. فهنا أول ما هيحصل ما في صدرك الجيفة النتانة اللي اصطفاك منها وطهرك ونقاك حتى يرتقيك زوجين هذا الحيوان يشكل روح الأمر بدرجة 10 من 10، هتنفذ درجة كام؟ والنفس اللي هتؤمر اللي خدت التوكيل، انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب، الروح والنفس. والروح هنا الأمر والنفس الجوارح. انت رايح فين يا ذي حجر؟ إلى أين أنت ذاهب؟ فنطلع لأن كلاهما في النار وأنا المستخبي في النار. نطلع بقى ونستغفر ربنا
صدقني، بلاش تصدقني، بالسن يقول لك مثلث، صدقني لأنها القانون صاد، وهي مصر اللي صادت واللي كان كده. نطلع كده وتوبنا إلى الله ورجعنا إلى الله أيها الشعب الطيب المضحوك عليه من يوم ما ربنا خلقه وضربت عليه الذلة والمسكنة لأنها تركت مائدة السماء وطمعت في بقلها وبصلها وعدسها وفمها. فوم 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 بتحط للتلاجات فوم. أما أنا هوريك اختراعات تدور بلواقح دي بقانون مثلث نواة الذرة وما لا عين الوقت. واحذر المثلث لأنه عد له ما استطعتم من علم. علم لأنه خلقها آمنة آمنة آمنة، ونذكر في الكتاب آمنة. نطلع لأن كلاهما في النار، اللي واخد الأمر واللي نازل يقول ده ظلم. المستخبي اللي بقى مصيره احنا ما نرضاهوش له لأن بنكن له احترام هو ومن سبقوه لأنه تاريخ ولا يعوض. وحسينا في 30 سنة أكيد يوم واحد بالأمان يشفع هذا اليوم. بلاش حارب في 9 أكتوبر اللي طالعة من 6 أكتوبر، ما هي الستة أو الأزواج تنجب هذه التسعة عشان نعرف ليه خد الساعة 2 بالظبط قرار. أصله باشا عاشهم 9 بس، حط اللبنة اللي نعزف عليها المثلث. يبقى قام السادات، وما أدراك ما السادات يا سادات بجمع سادة، قعدهم 9 ميلاد، وضع اللبنة اللي رعب بها الأمم 30 عام. ده مقياس القانون مش أنا. فاللي سبقوا دول ليهم حسنات، يتوبوا إلى الله ويظهروا للشعب بأجمل حلي يرتدوه، وأجمل مكانة قصر يرتقوه ويتقوا الله، ونديرها مع بعض. وفي يبقى من ينوب عنا الشاب اللي يعي هذا المطبخ ماذا سينجب من خبرة وعلم وأمانة هيسلمها، لأنه راحل وذهب إلى الله. إلى أين؟ إلى ربي، وإنا لله وإنا إليه راجعون. صدقني الشعب هيصدق. وصاحب الدفة يقول فيا عم الحج، علشان نعرف إن كلنا فرد واحد، لأن دي بتزعل ناس. فخلينا على البساطة وأهل مصطبة، ولكن أهل لب وعلم. وأنت تمتلك علم الزوجية، ولذلك لما بتتخرج بتمسك هنا من النواهي الحربية بتمسك عنصر داخلي لأنك صاحب علم ولب. نكمل هذا العلم واللب برقم 3، نظهر لبعض ونتقى الله، هيزيد الخير. وهنكون أول من يأتينا العالم يطلب قانون تدريس المثلث الكوني المحقون فيما يسمى مثلث نواة الذرة، وهم يعوه أكثر من أنفسهم، ولكننا متأخرين شوية ومعنا العذر، لأن الفتنة احنا عارفين بدأ من إمتى. من أول 40 30 يوم اللي طلعهم سيدنا على الجبل الطور، وال10 اللي ضلوا فيهم البهايم بتوع السمير، فاستفحلوا نظهر ونتقى الله فيهم. وال10 دول بيضروا في نفوسنا كشر. أحيانا لما بنزعل بنعمل شر، ولكن أكيد عملنا خير. ونقعد على الطاولة كده تسمى مجلس الشيوخ، الناس اللي ارتقت درجة العلم اللي شاخت وجنت
علم يتساقط دون أن تدري أنها تمتلك علم يهدي من سبقونا إلى إن حقهم يتكاثر من خلال دعاء عن علم، ويكون لمن خلفنا آية علمية نصلح بها التاريخ. نبدأ بأنفسنا، نستدير بمجلس الشيوخ بقى إحنا الكبار ونظهر بأحلى حلي، نكون قدوة للعالم كله ومقياس بيبدأ وينهض بعد أن يعوا أنه مات، سيبدأ من جديد، ينهض بقرار واحد قائم على تقوى الله في هذه الأمة، لأنها طيبة، أمة مسكينة، ومن نسى المثلث فهو مسكين لا مقياس له، نتقى الله فيه حتى يتعلموا، وستأتي بعد ذلك الأمم تاخد منك مثلث يا مجلس شيوخ، ياخدوا منكم ما يسمى توكيل بقانون المثلث الكوني تدريسه في أعظم الجامعات، لأنه أرقى علم أنجب من رحم مصر أم الدنيا أنصار الأرض، والكل يعي ما أقول، وكفانا نعمل مش فاهمين. فهنا هنضع المسميات حتى نعي إلى أين، نضع الأصعب قدامنا كده، مجلس الشيوخ يطلع من خلف القضبان هيلبس حلي تقوى الله، واللي مش هيلبسه بيبقى باين ومعلوف، قصدي معروف، أصل الناس بتفهم. أي والله. ونذكر في الكتاب البرق، وناخد من الأسماء آيات ونعمل بها مرة واحدة في حياتنا، نصحح بها تاريخ من سبقونا وادعى في الأمة، وتصليح للآتين، وسنكون مقلد للعالم يأتي حتى يتمكن، ومش على كيفه، ده هنمتحنه في درجته ونحن نعي درجته، سائل مكر أبد، لأننا أصحاب النواة اللي منها هيطلع منها العنصر العلم والصناعة والسياحة. لهم مصر مقياس، ابدأ بمثلث الأهرامات وأنت تعي يا مجلس الشيوخ ويا سيد الرئيس، تعوا هذا المثلث جيدا. خوفه يشكل الروح، خاف من إيه؟ خفرة هيزرع إيه؟ من قرع حجة بيضاء، 10 ضمنة جديدة ما فيهاش قافلة بالشيش، لا بتبدأ بالسبعة الطواف ومفتوحة بقانون الأحرف والأرقام، ونلعب مباراة نظيفة نتقى الله في الأمة.